صباح الخير والسلام عليكم. إن شاء الله ألف ألف مبروك. بقدم تهانيني وحبي الكبير للمغاربة، وإن شاء الله بكل سرور وبالتوفيق يا رب والرزق الكثير. وبنتمنى من الملك محمد السادس إنه يفتح علينا الطرقات لحتى نقدر نجي نزور نسايبنا بالمغرب مع عائلتنا، مع زوجتنا، مع هي، لأنه كتير صارت القصة. بيقولوا لك بتروح القنصلية هون بفرنسا، بيقولوا لك لأنك أنت réfugié، ما بيعرفوك إذا réfugié biblique ولا réfugié عادي إنساني، بيقولوا لك لا ما عم يقبلوا الفيزا. وأنا مالي جاي أقدم لجوء عنكم، الحمد لله أنا هون وضعي تمام، أنا جاي بس زور نسايبي، اطلع اقضي ال vacances مع عائلتي شهر زمان وارجع لمكاني لفرنسا. وان شاء الله ربي بتمنى من الله انه يزبط هذا الوضع.